أعطيني اللي بدي إياه منك مشان أعطيك اللي بدك إياه. بس لأني بفهم وبس لأني بقدر رح أعذر بنت صغيرة مثلك تعرض جسمها وما بلمسها. انجي حامل. بس ما لها زوج، منين حامل؟ من مين ما كان يكون، شو علاقتنا معلم؟ معلم إذا شهرين ما بصير نقول إنه في بطنها ولد. ابني أنا بماتي. ليش صار شي بينك وبين انجي؟ لا بس صافحتها قامت قالت لي إنها حامل مني. يا عيني.